إذا مشاهدينا نعود نذكر المشاهدين أنه الآن رانا متواجدين بمطار هواري بومدين الدولي. أعضاء جمعية تربية الطيور للجزائر العاصمة AOA راهم متوجهين الآن إلى تركيا للمشاركة في المعرض الدولي للطيور. نعود نذكر المشاهدين أن الجزائر هذه أول مرة تشارك في هذا المعرض الدولي الذي سيقام بتركيا. بالنسبة لدولة الجزائر راهي راح تشارك من 28 نوفمبر حتى 5 ديسمبر 2021. أعضاء الجمعيات المشاركة بمختلف طيور الكناري راهي متواجدة هنا. هذا وين وصلوا للمطار راهم يدخلوا. نعود نذكر المشاهدين انه الجزائر هذه نعود نذكر المشاهدين انه الجزائر راح تشارك هو لاول مره على المستوى الدولي في هذا المعرض. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك العزيز؟ صافا؟ لاباس الحمد لله. صحة لاباس؟ لاباس الحمد لله. تقدر تقول لنا انت شكون انا عضو في جمعيه تربيه الطيور للجزائر العاصمه، ويعني ممبر فونداتور في الاتحاد الجزائري للطيور. لاول مره راح نشاركوا ان شاء الله في البطوله العالميه في اسطنبول في الترك، وهذا شرف لينا، شرف للجزائر، نمثلوها احسن تمثيل ان شاء الله. ان شاء الله. شحال راح تريحوا ثم؟ راح ماشي انا راح نروح، راح يريحوا 10 ايام. الوفد اللي راح يروح راح يريح 10 ايام. 10 ايام. اذا نعود نذكر المشاهدين هاي اللي راهي الطيور. هذا وين وصلت معاهم. إذا طيور الجزائر ستغادر إلى تركيا، راح تشارك في المعرض الدولي الذي يقام بتركيا. هذه أول مشاركة للجزائر في هذا المعرض. أبناء الجزائر راح ينطلقوا بعد قليل في الطائرة. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وش راك؟ صافا لاباس؟ لاباس الحمد لله. احكينا الأجواء كيفاش راهي؟ والله غير فرحة كبيرة لا توصف كما يقولوا. الحمد لله. الله يبارك. ان شاء الله ربي يوفقنا وان شاء الله نديروا نتيجة ان شاء الله. ان شاء الله. شكون انت يا الاسم الكريم؟ كروف عمر. كروف عمر. من الجمعية هذه؟ انا عمي راني عضو في الجمعية ومشارك في المسابقة. باش شاركت اسكو تقدر تقول لنا باش شاركت؟ شاركت بطائر هاجين. سيت ان هيبريد. ان شاء الله فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله. قالوا لي تجيبوا على ما جبتوش. نعود نذكر المشاهدين انه هذا هو رئيس الجمعية، جمعية تربية الطيور للجزائر العاصمة AOA، السيد سيد محمود عامر. السيد محمود عامر. محمود عامر، اسكو تقدر تحكي لنا شوية على التجربة تاعكم هذه ان شاء الله اللي راكم راح ديروها في تركيا؟ تجربة أول خطرة في تاريخ الجزائر اللي راح نديروا في بطولة عالمية. احنا درنا بطولات في الجزائر، وهذه أول خطرة الحمد لله. وتحنا لنا لا فضل باش نقدروا نخرجوا ونريح. أول خطرة التجربة ما كانش، ما عندناش تجربة. ماشي تحكي لنا برك على الاجواء كيفاش راهي؟ ما شاء الله الناس كاع راهي، المربين فرحانين والمشاركين فرحانين. اللي شارك. واش من الولايات اللي شاركوا؟ كاع ولايات الجزائر كاع. تقدر تسمينا الولايات؟ كاع كل الولايات. اذا نعاود نذكر المشاهدين هاوليك وراه الوفد المشارك. هذا هو الوفد المشارك راح يشارك في معرض تركيا. الجزائر ستشارك لأول مرة في هذا المعرض. هذا المعرض اللي حتشارك فيه من 28 نوفمبر إلى 5 ديسمبر. راح يريحوا 10 أيام. سمحوا لي على الخطأ. ولا لا خلوا بيان سور ولا خليها الله يبارك. خويا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الحمد لله. واش راك لاباس؟ لاباس الله راك منور ما شاء الله. الفرحة ما كاش حاجة. الحمد لله. داكور. عرف المشاهدين على روحك وحكينا شوية على الأجواء. زينات عبد الحكيم، أمين عام لجمعية AOA وعضو مؤسس في الاتحاد الوطني الجزائري. وهذه أول مشاركة للجزائريين في بطولة عالمية في علم الطيور. وحاجة راهي تفرحنا بزاف. أوني طري فيار والإعلام يا خويا. الله يبارك. إن شاء الله راك رايح أنتيا؟ أنا ماشي اليوم نروح إن شاء الله. ماشي اليوم. الطيور يروح يديهم الكونفوير مع البريزيدون
وحنا ان شاء الله عندنا لو دو الفول تاعنا نلحقوه. داكور، اسكو تقدر تورينا هنايا وين راه المكلف بنقل الطيور هنايا؟ المكلف عندنا رئيس الجمعيه. رئيس الجمعيه، معليش انا هضرنا معاه، معليش. والمكلف بنقل الطيور هو الاخ بومشار عبد الرحيم. الله يبارك، ما شاء الله. عاود ذكرنا باسمك. بومشار عبد الرحيم. والله ما سمعتك. بومشار عبد الرحيم. بومشار عبد الرحيم. ولاية لبسان. كلفت بنقل الطيور الى مونديال تركيا لاول مره في تاريخ الجزائر. الحمد لله شرف لنا ان نشارك لاول مره في هذا المونديال، حدث تاريخي يعني تحت رايه الاتحاد الجزائري لعلم الطيور لاول مره، وان شاء الله نشرفوا الجزائر احسن تشريف ان شاء الله في ميدان الطيور، وربي يوفقنا ان شاء الله. ان شاء الله. قل لي شحال كاين من طائر راح يشارك في المونديال التركي؟ في تاريخ الجزائر راح يشاركوا 53 طير. 53 طير، وش من نوع وش من نوع؟ كماري، هناك الهاجين الطيور، هناك ذات المنقار المأكوف، هنا ليبيريك، يعني يكون هناك عدة انواع لاول مره، لكن في المناسبات القادمه ان شاء الله نسيوش نوسعوا هذا ان شاء الله. والولايات اللي شاركت شكونها؟ كل الولايات كل الولايات الجزائر المعنيه بالمشاركه. داك، وانت عندك طائر راح تشارك به؟ على باش حتشارك انت؟ راح نشارك بالهاجين. بالهاجين ان شاء الله. هاجين. الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك. ان شاء الله. مربوحه ان شاء الله. مربوحه ان شاء الله خوتي. ان شاء الله. خويا لاباس؟ دعونا ان شاء الله. الحمد لله. خونا الاسم الكريم؟ نبيل. نبيل، الله يبارك. باش حتشارك نبيل؟ نشاركوهم بالدعاء ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ان شاء الله. إذا طيور الجزائر ستغادر التراب الوطني بعد قليل. هذه الطيور راهي متوجهة إلى تركيا للمشاركة في المونديال التركي. هذا المعرض الخاص بالطيور، نعود نذكر المشاهدين أنه معرض عالمي راح تشارك فيه العديد من الدول. الجزائر ستنطلق، أبناء الجزائر راح ينطلقوا بعد قليل في الطائرة. الآن راهم يوجدوا في رواحتهم كما راكم تشوفوا، راح يديروا لونجسترمون التسجيل. مربوحه ان شاء الله. مربوحه ان شاء الله. مربوحه ان شاء الله. او امين يشوف. مربوحه حبيبي، لا ميابطه. ايوه قال لك ماشي كنتو حراقه امين. ما صاحش بزاف. غادي فيريفيتهم. ملاح ملاح مجهود. باسكو ما عرفوش كيفاش العمل يعني. والله يرحم الرجال اللي وقفوا على هذا الشيء هذايا، والحمد لله هذا بفضل الله وبفضل الخدمه تاع الرجال. يا خويا ان شاء الله قاعد نفرحوا، وهذا شرف لينا والمربين الجزائريين. واللي شارك هذه المره مرحبا به، واللي ما شاركش نعم مازال مناسبات ان شاء الله. نتمنوا كاع المربين الجزائريين يشاركوا وينخرطوا. اذا نعود نذكر المشاهدين انه راكم تشوفوا الاجواء، اجواء المجموعه، مجموعه من الشباب الجزائري راهي مستعده الان، وراهي راح تنطلق الان الى دوله تركيا للمشاركه في مونديال تركيا الخاص بالطيور. نعود نذكر المشاهدين انه الجزائر راح تشارك ولأول مرة في هذا المعرض الدولي اللي راح تشارك فيه مختلف الدول من بينها الجزائر ولأول مرة. اكدوا لي على علامة نبيل، اكد لي على علامة. ان شاء الله نشرفوا الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله وبالتوفيق. الله يسلمك، ربي يحفظك. نقول لك حاجه كما نعرفك ما تعرفني، وباذن الله ربي راضي عليك من القيامه ان شاء الله. ربي كيما هذا بيتي شوكولات عليا. الله يسلمك. لا يجوز. الرسول ابو راك اونلاين. اي تعرف الله يبارك. قول خويا. الله يبارك فيهم ان شاء الله. صلي ركعتين. صلي ركعتين وندعي لكم. ان شاء الله. انا ماليش راي. الله يبارك. مانيش نصور فيك، نسقسيك برك معليش، الله يرضى عليك ان شاء الله. شوفي هادو ما راح يشاركوا في مسابقة الطيور، معرض للطيور. هادو ما رايحين للترك. ما شاء الله ما شاء الله. وشنو توقعاتك انت يا زعما؟ توقعاتك؟ يعجلهم ان شاء الله كاع طيور جنة. ان شاء الله يا ربي. كلمة بارك الله فيك. شكرا. ربي يحفظك، بارك الله فيك.